راح تسمعون صوت ديج، دجاجه. اليوم جينا بالمزرعه هنا بميامي، نريد نشوفكم شنو اشترينا. طبعا اكو هاي هذا ديش راح. ديج هنا ورا الكاميرا، يمكن دا يشوف الاكل. جاك فروت اول شيء، انا ابد ما ضايقها، انت ضايقتها مو؟ اي، طيبة كلش. أي. شوف راح يطر عليه. وهسه ننطي لك guacamole، guacamole راح اصوره حتى تشوفوه. يا guacamole وهاي شيبس. هاي كلها طبعا شغلات organic و fresh. و fresh. وهاي banana. استلم. هاي يتعاركون احنا هنا. هاي يتعاركون واحنا هنا. على كيف؟ شلون راح نسوي؟ خلينا نبدي، ايش علينا بيهم؟ رامي اجى علي. هاي انت ماكلتها قبل، جاك فروت. هي ما اعرف شلون اشرحها. شلون تاكليها؟ بس هيجي؟ ايه. ثانية يعني كلها؟ ايه، تكون حلوة المفروض. طعمها حلو، عبالك مثل بطيخ. قريبة، ليش يصير هنا؟ نعطيهم دولة. هاي شوفي. شو بس خلينا نفتحها. شو اسمها بالعربي هاي؟ مثل موزة. Plantain، يعني هي مو بموز، هاي الموز الضخم الكبير، فراح نجربه ويا جواكامولي. روحي جربي بسرعة. كلهم جاي علي. كلهم يجربوا. آه يا ربي. واحد هنا، هنا واحد، هاي وحدة. طبعا الميلك شيك، كان اكو فاكهة اسمها black sapote، هي تصير طعمها مثل الشوكليت، بس ماكو وحدة يعني ناضجة جاهزة، بس عندهم كان ميلك شيك يحطوا لك اياها بالميلك شيك، يحطوا لك اياها بالميلك شيك. تصير مثل طعم chocolate pudding. يعني شلون كاسترد بال chocolate. اي، بس هي فاكهة يعني. ومالك مالتها غير نوع فاكهة. نسيت، احنا نبالغ. ويا banana و coconut وفيها. اخر شيء عندكم هذا ال banana bread، هذا ال banana bread ويا ال banana و chocolate، هاك fresh. طيب، ياكلون شوكليت؟ يروح واحد يموت بيهم، يحسبوا علينا.